يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. سبحان الله. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب. سبحان الله. وبشر بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة سبحان الله. آمين. يا أيها الذين
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر ما شاء الله بارك الله فيك. كما قال عيسى بن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله. ما شاء الله مرحبا. من بني
صدق الله